ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض، يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول الذي ليس قبله شيء، وهو الآخر الذي ليس بعده شيء، وهو الظاهر الذي ليس فوقه شيء، وهو الباطن الذي ليس دونه شيء. وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين، وبارك وسلم تسليماً كثيراً كثيراً. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثاً وأنكم إلينا لا ترجعون. صدق الله العظيم. أيها الإخوة، إن هذه الدنيا دار ابتلاء وامتحان، لا دار فرح وسرور، وإنها دار مرور وعبور، لا دار خلود ودوام، فلا يعلق بها قلبه إلا من كان جاهلاً عن حقيقتها. فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، وهو العزيز الغفور. وجاء في الحديث عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الدنيا حلوة خضرة، وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون، فاتقوا الدنيا واتقوا النساء، فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. إخوتي في الدين، إن هذه الدنيا حفت بالشهوات واللذات، فلا تغتروا بزينتها وأسبابها، ولا تنخدعوا ببهجتها وزخارفها، بل بادروا إلى الأعمال الصالحة، وسارعوا إلى مغفرة من الله ورضوان. كما قال تعالى: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. فعلينا أيها الإخوة أن نستعد للآخرة استعداداً كاملاً، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله. وقال الله تعالى: فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى، وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى. أكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.